السلام عليكم جماعة، أزول فلاون، j'espère que راكم غاية، j'espère que العائلة تاعكم راهي غاية. صحة رمضانكم وصحة فطوركم. اليوم نتلاقوا في فيديو غادي يعجبكم vraiment بزاف. على بالي باللي مقاطعة Néo-Brunswick ولا Nouveau-Brunswick مقاطعة تعجبكم بزاف في عدة نقاط، أبرزهم سهلة باش تهاجر إليها، مقاطعة تحب les immigrants، مقاطعة فيها les salaires ملاح أحسن من كيباك. كيباك ولا تانيك واعرة صامته تانيك باش تجي لها. donc على بالي باللي تبغوا هاد المقاطعة. donc اليوم جيت لكم فيديو تفسر لكم كل الطرق اللي كاينه في 2023 باش تهاجر الى مقاطعه نيو برونزويك خطوة بخطوة في جميع المجالات، وغادي نعطيكم الرابط والمصدر تاع هاد المعلومات باش تقدروا تلقاوهم. غادي نوري لكم بطريقة اجمالية، بطريقة غير مفصلة ولكن شبه مفصلة، على كيفاش تهاجر الى مقاطعه نيو برونزويك في 2023 في كاع المجالات اللي كاينه، ونعطيكم الرابط تحت باش المجال اللي يخصك تروح فيه وتجبد لائحة تاع les formulaires واللائحه تاع صوالح توجدهم وتبعت demande. يعني في نهاية هذا الفيديو راح يكون على بالك كيفاش تدفع ال demande تاعك باش تروح نيو برونزويك بدون مستشار، بدون محامي، بدون ريفكا يدي لك دراهمك، بدون نوميديا الزول mes bébés d'amour، بدون والو. وحدك كي تكمل الفيديو هادي تعمر imprimer les formulaires تاعك، تلقى حاجة ناقصه تروح ديرها، تعمر صوالحك، تبعث، ومرحبا بك في كندا. قبل ما نبداو الفيديو جماعة ننصحكم غير بحاجة، ما تنساوش تشتركوا في القناة تاعي، تدي من وقتكم 5 ثواني، donc غير اشترك في القناة وجزاك الله خيرا. ونبداو الفيديو على بركة الله. bon déjà هذا هو الموقع الرسمي تاع النوفو برونزويك. OK، راني قالب لكم الكاميرا، normalement راكم تشوفوا الموقع normal، راكم تشوفوا فيه normal دروك، تقدروا تقراو واش راه مكتوب parce que راني قالب الكاميرا. OK، سما خممت فيكم باش ما تقولوش مخمم فينا ولا. donc هادي c'est la trousse de demande et des formulaires. OK، donc كاينه فيها la liste des documents كيما راكم تشوفوا، كاين la liste des documents، كاين les volets، les volets يعني الفروع. كاين فرع Entrée express Nouveau-Brunswick. Déjà Entrée express Nouveau-Brunswick نقولها لك قبل ما نشوفوها، Entrée express باش تسجل فيها خاصك تسجل روحك في موقع canada.ca Entrée express، وبيه دير demande Entrée express باش تجي نيو برونزويك. Donc هذا ها ولا. Donc اول حاجة غادي تلقاوها في ال site، ها رانا طالع فوقها في ال site، اول حاجة غادي تلقاوها هي volet Entrée express du NB. Donc كي تكليكي فيها غادي يعطيك كل الصوالح اللي خصك توجدهم باش دير l'Entrée express، باش دير ال dossier تاع l'Entrée express. راك تتبع. OK، كاين volet travailleur qualifié. Bon déjà غادي نفهمكم غير شوية بالخف. Entrée express هذا c'est un programme داره gouvernement canadien باش تسجل روحك وتدخل في كندا في اقرب وقت ممكن. اسم على مسمى، Entrée express هي دخول سريع. Donc توجد ال dossier تاعك et cetera وتدخل بالخف. OK، donc باش تسجل روحك في هذا ال programme Entrée express تبعت عندك نقاط et cetera يحسبوهم لك و تجي لكندا direct. الا باغي تروح نوفو برونزويك خاصك تسجل روحك في Entrée express تاع نوفو برونزويك. OK comprendo comprendo. دروك غادي نهضروا على كيفاش تسجل روحك، وهذه la trousse de demande c'est très important جماعة. انا même انا كي درت ال dossier تاعي تاع l'immigration et cetera، parce que انا داير بزاف les programmes، درت les études، visa permis travail، جيت visa touristique خطره الاولى في 2017 le 14 juillet حتى ل 26 اوت 2017 جيت visa touristique. Donc راني مسيي كاع les programmes، على بها ندير فيديو هذه parce que على بالي شي كاين، فهمت كاع les programmes تاع. درت visa d'études، permis travail وريتها لكم في الفيديو، visa touristique وريت لكم تصاوير تاع 2017، دروك عندي résidence permanente 1er décembre ان شاء الله ال nationalité. سما كاع البروغرامات راني دايرهم، على بالي شي كاين. Donc volet du travailleur qualifié. Travailleur qualifié شنو هذا؟ Travailleur qualifié واحد عنده ديبلوم محتاجينه هنايا، عنده مهنة محتاجينها هنايا، عنده expérience محتاجينها هنايا، وباغي يجي directement بلا contrat travail. Travailleur qualifié بلا contrat travail، على بالك بها هذه. OK، donc volet travailleur qualifié يوقع لك هذه la trousse de demande. علاش مليحة la trousse de demande؟ علاش نوريكم هذا الموقع؟ علاش مع نوريكم هذا الموقع؟ Trousse de demande لائحة كاتب لك فيها وجد هذه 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 هذه، كي تكمل. Imprimer هذيك اللائحة وديرها فوقها في الاوراق تاعك، تبروشيهم وتدفع ال demande تاعك. ما كانش اللي يقول لك راك غلط، ما كانش اللي يقول لك راك ناسي، ما كانش اللي يقول لك لا مشي هاك. لائحه، checklist، لائحه، كل ما دير حاجة تباريها. درتها هذه، درتها، OK، extrait de naissance، OK، بكالوريا، منا relevé de notes، OK، payer les frais d'études، payer les frais تاع ال dossier، OK، la preuve paiement، OK، هذا ما كان. Casier judiciaire، payer original، OK، هذا ما كان، فهمت؟ Donc انت كي غادي نعطي ندو مثال تاع travailleur qualifié، ها voilà، consentement et déclaration. هذه الورقة الاولى يسجلها، consentement déclaration. هذه الورقة باش تقول لهم نعطيكم الحق باش تفتشوا عليا، باش تحوسوا عليا، باش تدخلوا لي في صوالحي et cetera. هذا كان هادو consentement، يعني تقبل، OK. Par exemple هادو هما الاوراق اللي غادي يوجدهم un travailleur qualifié. Recours aux services d'un représentant، هادي c'est optionnel، هادي يعني خياريه. الا انت غادي يمثلك واحد، يمثلك مستشار، يمثلك محامي باش دير ال demande تاعك، تعمر هاد الورقة NB 007. ولا يمثلك محامي وتعرف de confiance، ما تفرج كاع الفيديو غير روح. بصح انا ما ننصحكمش دير محامي، OK. انا ننصحكم تفرج فيديو تاعي ولا تاع الاخر ولا تاع عبد دقه ولا محمد ولا قدور ولا هم كاينين بزاف. تفرج ودير صوالحك مع الناس وروح وحدك. ثالثا، formulaire d'inscription INB pour les représentants autorisés. هذه تاني حالة خيارية. هذا إلا عندك ممثل، واحد يمثلك، أي مستشار، أي avocat، أي يعمر هذه. Déclaration officielle d'union de fait، par exemple هذه تاعش؟ هذه زعما كي تكون مزوج مع وحده ولا conjoint de fait مع وحده ولا، دير هاد الكارت، فهمت؟ Déclaration pour parents tuteur légal qui n'accompagne pas un enfant mineur immigrant au Canada. هادو تاع حالات خاصة، راكم تشوفوا فيهم. Soutien de l'employeur، هادي par exemple يكون عندك un employeur، واحد باغي يخدمك، يكتب ورقة قال oui منا je veux engager telle personne parce que je trouve qu'il est assez qualifié منا، فهمت؟ هذا مكان. Déclaration de l'octroi du droit d'établissement، volet des travailleurs qualifiés. هذه باش يعطوك الحق، يعني ورقة تاع الحق باش تحل مشروع تاعك ولا دير مشروع تاعك ولا عفسك من هكا، فهمت؟ هذا ما كان. كاين تانيك فرع المقاولين. كاين المقاولين اللي يجوا Nouveau-Brunswick، مقاول من الجزائر يجي Nouveau-Brunswick. Donc ها voilà، هذا c'est le guide تاعهم اللي يعيطوا لهم les entrepreneurs بالفرنسي، كيما قالت لهم صالحي، هذيك نعيمه صالحي كيف يسموها، قالت لهم entrepreneurs. راكم عاقلين عليها هذيك اللقطه؟ مش عاقلين عليها؟ Bon، راكم تشوفوا في هذه، شو غندير لكم ال focus، هاي والله، guide du volet entrepreneuriat هذا. Donc اللي باغي يدير entrepreneur، باغي يجي، يكليكي هنايا، فهمت؟ Par exemple liste de contrôle des documents، هذه c'est très très important. هذه غير تشوفوا liste de contrôle des documents، كليكو فيها parce que تعطيكم كاع les documents وحده بوحده. ما تروح عند سيبر، ما تخسر دراهمك، ما تضيع وقتك، ما والو. Donc في خلاصه القول، المشاريع اللي محلينهم باش تجي الى ال Nouveau-Brunswick في 2023 هما l'entrée express au Nouveau-Brunswick، mais باش تدخل لها خاصك تكون مسجل في l'entrée express Canada، OK. Travailleur qualifié، اي عامل مؤهل، يعني الموظف المؤهل، هذا ثاني مليح. Entrepreneur مليح هذه ثاني. Employeur souhaitant embaucher des travailleurs étrangers، هذه مخصصة للناس اللي من الشركات اللي من اللي باغيين يجيبوا الخدامه. Donc كيما نتوما، يروح يعمر هذو الوراقي. Donc خاطيكم. Donc نتوما ce qui vous intéresse، l'entrée express، travailleur qualifié، entrepreneur. وانا نقول لكم la meilleure بيناتهم هي travailleur qualifié. بزاف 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 الناس و les youtubeurs و les conseillers juridiques، conseillers d'immigration، avocats، ما يهضروش بزاف على ال volet تاع ال travailleurs، تاع العمال. وهنا الخدمه، اللقطة تاع العمال هي اللي تعجبني le plus، parce que علاش؟ تجي ما تصرفش بزاف، تدخل دراهم، دير كواغط en même temps، visa touristique، résidence permanente ديرها facilement من موراها، كلش ساهل، فهمت؟ كلش ساهل وفيها دراهم وتتعلم بزاف صوالح، دير دراهم كيما قلت لك، en même temps دير كواغط، حاجة وحويجه كيما قال لك، تسمى مليحه، كيما يقول لك المغربي زويته وحويته، يعني دير هادي وهادي، مليحه، صوالح ملاح. Mais الله غالب، حنا les Algériens تعرف شي او visa touristique حرقها، او visa d'étudiant جا هنا حبس قرايه، فاهم؟ من بعد زوجوه بنت عمها، بعد سمحت فيها، تعرف، خدعاتها مع مغربي، مغربي دابز معاها. هذا ما يعرفوا les Algériens. Jamais تلاقيت مع Algérien هنا قال لي واه انا je fais des recherches، جيت avec un bon chemin، فهمت، درت une formation، oh d'ailleurs روح نوريك. Les Algériens غير تهضر معاه يقول لك ما رانيش مليح كاع، ما رانيش ملاح وما كاش حاجة مليحة وراني باغي نولي والبرد قتلني والمشاكل وفيا الكريدي. هذا ما نعرفوا les Algériens، الله غالب الله غالب لا غالب، شعبنا داير كيما هاك. Donc هذه هي جماعه، نعطيكم الموقع بلا ما تنساو. الناس اللي قعدوا حتى la fin تاع la vidéo واللي ما عرفوش يدخلوا في المواقع، نعطيكم الموقع كيفاش نكتب: bienvenue nb.ca، donc bienvenue nb.ca، bienvenue nb.ca. هذا مكان، هذا هو الموقع اللي يرحبوا به الناس تاع Nouveau-Brunswick الى les immigrants، يعطوكم فيه كاع الكواغط اللي خصك ديرهم et cetera، كل الاجراءات اللي خصك تتبعها. هذا موقع رسمي تاع Nouveau-Brunswick. Donc يا جماعه، اللي خصه الموقع يلقاه في الشرح في الوصف ويلقاه في التعليقات. وانا يبقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم الناس اللي متفرجونا في الليل. انا كما راكم تشوفوا راهي 11، هذا هو راني فطرت. Donc هذه هي، تهلاو في روحكم في عائلتكم ونتلاقاو في فيديو احسن من هاته ان شاء الله. تهلاو في روحكم، bye.